نروح لنعيد مواليد اليوم، نقول لهم happy birthday لكل مواليد اليوم. بالبداية كل بيحملوا اسم زخيا، كل بيحملوا اسم عبدو او عبد الله. بما انه بيحملوا اسم عبدو، عيد ميلادهم المايسترو عبدو منذر اليوم عيد ميلاده كمان. happy birthday. وعيد اسمه، بنقول لك happy birthday، عقبال المية، خلي لك عائلتك وايامك تكون حلوة مثل اعمالك الحلوة. أيضا. مدير المركز الكاثوليكي للاعلام الاب عبدو بوكاسم كمان ينعاد عليك يا رب. عبال كل سنة. مواليد 31 اب نجاة شمعون وميشيل نعمه، بدنا نقول لكم happy birthday. آيا صوفيا زيان. زيان. بدنا نشوف صورتها. عمرها سنة. أول سنة من عمرها. المعايدة من والدها ووالدتها وخيها وجدها وتيتا وتيتا وجده. Les deux تيتا، les deux جدو، الله يخلي لك اياهم الاولاد. ايضا ماريفا دعوس happy birthday، فاديا شديا، ساندي عبود، وانطوان شعر. شعر. كمان بدنا نقول happy birthday ل جوليان مبيض، بيقول happy birthday لزميلته بالشغل بيرلا يوسف بأسرة ال OTV. Happy birthday، عقبال المية. كثير مزوق هالشاب. بيرلا. ايه بيرلا من عيدك، بس هو كثير مزوق، انتبهي بقى. انتبهي، اهتمي مش انتبهي. Happy birthday، عقبال 100، ويا ان شاء الله كل ايامكم فرح يا رب، بالسعادة والتوفيق الدائمين وببركه العائلة المقدسة يلي دائما موجودة بكل البيوت. نحن كل عيالنا فيها تكون كمان على هذه الطريق، ونحقق كل يلي بدنا اياه من خلال المحبة، من خلال الحب، ومن خلال السلام.